السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكثير من الأصدقاء يقولون احنا نريد نحول الملف مال الميلتا دايركتور مالتنا من محايد إلى متداخل. يعني له فوائد هواية. بمكان ما الذهب كان ينكشف ب40 سنتيم يصير 80، يعني وإذا هو 20 يصير 40، وإذا 10 سنتيم يصير 20، يعني يصير ضعف المسافة مالته، والمجال مال الكشف راح يكون أكثر. فالملف هذا مثل ما تشوفون عدد اللفات اللي به هي 75 عدد الدورات، وسويناه على شيء اسطواني. القطر مال الدائرة 40 سنتيم قطر الدائرة، فراح نحوله من ملف محايد إلى ملف متداخل. هذا الملف هو مثل ما أول مرة صممناه بهالشكل هذا. الرجعة الطريقة الأولى نفتح الدي، هو على شكل حرف دي. الرجعة دي نفتحها نسوي على شكل اسطواني مثل اول مرة بهذا الشكل، وناخذ دائرة واحدة من هاي الدوائر نلويها بهالشكل هذا، نغيرها بهذا الشكل نطبقها. يعني هاي الطريقة مضمونة وعملية صحيحة، ما راح تسوي اي مشاكل، ويبقى نفس المدى، يبقى نفس العمل ماله بدون ما يأثر، والمدى ماله يزيد بهالشكل هذا. ما سوينا اي شيء، لا لفينا ولا صار عندنا اي تغيير ولا صار عندنا اي مشكلة به. يعني وهذه الطريقة هي افضل طريقة له. بجربه وسويته بالفيديو اللي نزلته قبل فترة، موجود هو اخر فيديو بهالطريقة. هسه صار عندنا هذا الملف هو الملف المتداخل، ونفس طريقة الربط. السلك اللي جاي من هاي الجهة يربط، والسلك اللي رايح لهاي الجهة لغاد اللي فوق، اللي رايح اللي فوق بهذا الشكل، وهم 3 أسلاك. هذا كل ما بالأمر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.